هذا الكتاب سعره 15,000، لكن تعال أعلمك شلون نبيعه 30,000. الدكتور روبرت تشالديني، أستاذ علم النفس في جامعة أريزونا، خلص عمره كله يبحث عن جواب لسؤال واحد: ليش اكو بعض الأشخاص يقنعك تسوي فد شيء أو يبيع لك فد شيء وأنت بعدين تتندم؟ وبعد 6 سنوات من التجارب اكتشف 6 مبادئ أساسية للإقناع والنفوذ، وجمعها لك في كتابه علم النفوذ. وكل دورات الإقناع والتأثير والإلهام في العالم هي دراسة لهذا الكتاب. وإذا تريد ملخص هذا الكتاب باللغة العربية، أبو فليحة موفر لك، علق بكلمة النفوذ وراح أدزه لك. عدد نسخ هذا الكتاب كلش قليلة، يعني عندي بس 20 نسخة، فإذا تريد تقدر اليوم تتواصل وياي وتحجز نسخة مالتك. درس اليوم: اشرح قصة منتجاتك وقلل عرض منتجاتك وارفع طلب منتجاتك، وبهاي الطريقة انت راح تقدر تتحكم بالسوق، مو تخليه هو يتحكم بيك. انا ابو فلاح، هدفي هنا اشرح لك التسويق النفسي والتسويق العصبي من خلال امثلة واقعية حتى تقدر تاخذه وتستفاد منه. واذا عجبك هذا المحتوى تابعني.